الا كنتي اختي غادا للمغرب، ضروري ما تدي لميمتك ولا باك ولا اللي عزيز على قلبك، تدي ليه هذا ال gel actif اللي كيدار للركبه. هذا راه انا مجرباه، والله الا مجرباه البنات، كنستعملوه ركبتي، لان راه كاع الناس اللي كيعرفوني عندي مشاكل تاع الركبه. راه الثمن ديالو 2.39 وال flacon فيه 150 مليلتر. وما تنسايش تدي ليهم هاد الجيل هذا اللي كيدار الالم ديال الرقبه، الالم تاع الظهر، والثمن ديالو 2.29. راها pomada térmica، كتسخن وكتعطي واحد sollievo. وشوفوا معايا هاد l'olio ديال المغنيسيوم، راه كيدار للركابي، راه دابا هاد السيمانة دايرينو في التخفيض 2.12، ولكن هو راه كيدير 2.49 لاختي خارج هاد la semaine هادي. راه كيصلح للركابي. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيه عندكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واموركم على ما يرام. اليوم جيت باش نشارك معكم مجموعة ديال الحويجات اللي كاينين في اكسيون، وحنا مقبلين على الصيف وعلى الناس اللي غادا مسافرة والناس اللي غادا تمشي للمغرب، اللي نقولوا لها طريق السلامه. وبالنسبة كذلك كاين العيد الاضحى، يعني كاين بزاف ديال المشتريات اللي غادي نديروهم. وقلت نشارك مع البنات اشنو كاين في اكسيون اليوم واشنو هو المشتريات اللي درت، اللي خاصين بال pique-nique وخاصين كذلك بعيد الاضحى المبارك. يلا بقاو معايا ما تزابيوش. وكاين اختي هذا ال tappetto اللي كيكون ديال البلاستيك، راه متر و20 على متر و80، والثمن ديالها 7.99. هذه راه مهمة جدا في les pique-niques، في الخرجات، في la plage، تقدري تستعمليها حتى في الطريق للمغرب، كتنفع، كتفرشيها لتحت. بالنسبة للناس اللي كيديروا الطريق تنقول لهم تحية وتنقول لهم bon courage، لان الطريق فيها تماره بزاف وفيها العذاب. وهذا le spray هذا لان مهم جدا وخصو ديما يكون في صاكك، اللي كيدير 1.03، باش كننظفوا به les toilettes اعزكم الله، لان كنعرفوا الامراض اللي كيجيونا من les toilettes. عندنا هاد asciugamano ديال ال viaggio، هذا راه عملي حتى هو جدا، راه 2.12، microfibra، فيه 100 سنتيمتر على 50 وفيه الوان مختلفه. ضروري ما تاخدي كذلك هاد الميزان digital باش كتعبري ال bagaglio ديالك، راه فيه ثلاثة الالوان وكيدير 2.76. وما تمشيش اختي بلا هاد ال sac هذا، هاد zaino هذا اللي كيتجمع على هاد الشكل. شوفي معايا كيفاش كيتجمع، والثمن ديالو راه غير 2.22، وفيه الوان، فيه خمسة ديال اللوينات. تديه معاك، هذا كي غادي يفيدك في les pique-niques، في ال voyage تاع البحر، غادي يفيدك في كذلك الا كنتي غادا في الطيارة وكان عندك ال bagage كتعاودي كديريه فيه وما كيهضروش معاك على هذاك اللي كتكوني هازه في كتافك. ça dépend ثاني على حساب الطيارات. وما تمشيش اختي نهائيا الا وعندك ال kit ديال ال pronto soccorso اللي فيه 41 pezzo وكيدير 5.99. هذا ديما خصو يكون عندك a bordo في الطوموبيل ولا في sac، خصوصا في الطوموبيل في ال viaggio lungo، هذا ديما خصو يكون عندك في la macchina. وإلا كنتي اختي مسافرة ولا باغا ديري pique-nique، ما عليك الا بهاد ال valvola، راها كاينه في اكسيون، كتهز 3.3 وفيها ثلاثة ديال الالوان، والثمن ديالها 3.49. حنا غادي نشوفوها مع بعضنا كيفاش كتكون. فيها un support اللي على هاد الشكل وكتحل، من بعد كتصبي فيها السائل، مثلا الماء ولا العصير، ومن بعد كتبداي كتستعمليها فوق الطبله. ملي كتسالي كتجمعيها، ما كتاخذش لك نهائيا spazio في الطوموبيله. فيها هذا اللون هذا الازرق، وفيها هذا ال rose، وفيها الاخضر. عملية جدا، راها كاينه في اكسيون. وكاين هاد الكاس هذا، هاد la brocca اللي فيها ال filtro، فيها هاد ربعه اللوينات، كاين اللون الاخضر والازرق وال gris مع هاد اللون ال rose. انا عجبني هاد اللون ال rose بزاف، اللي الثمن ديالها كدير 3.29. فيها ربعه ديال الكيسان وفيها الفلتر. هذه راه عملية جدا، كديري فيها مثلا هاد البلاصة كتحطي فيها الليمون ومن بعد كتخوي الماء، ولا ديري فيها الليمون والنعناع وكتخدميها في les pique-niques ولا حتى في الطريق ديالك اللي كنتي غادية للمغرب. وحنا دائما في الاطار تاع ال pique-nique وديال السفر. وكاينين كذلك هاد الكيسان اللي فيهم la cannuccia، 18 pezzo اللي فيها، يعني جوج ربعة ستة، وفيها هاد سميتهم cannuccia كدور على هاد الشكل وكتكون حتى directe. حنا غادي نشوفوها في الصورة كيفاش دايره. وها اللوينات، فيها اللوينات مبهجين وزوينين، والثمن ديالها 3.29. وكاينين هاد الكيسان اللي هادو راهم ديال الزاج، هاد الشيء بلاستيك، اما هادو راهم ديال الزاج، اللي الثمن ديالهم 2.49. عندهم الغلاقه ديالهم وهاد la cannuccia على هاد الشكل هذا، وفيهم vari disegni، يعني هاد les fantasie مختلفين. وفي التخفيض كاين هاد dispenser ديال la limonata اللي كان كيدير 3 اورو، دابا دايرين ليه 2.22، كيهز 2 لتر في هاد اللون هذا الفوكسيا مع هذا rubinetto. كاين هاد الاخضر يعني وكاين الازرق راه كاين indietro، وكيهز لينا 2 لتر. وكاينه هاد ال succo ديال la limonata كنديرو هنا اللي كتهز 3.75 والثمن ديالها 3.99. كاينه فيها هاد الالوان، كاين الازرق وكاين هاد ال rose، وفيها هاد rubinetto كاين على هاد الشكل اللي فضي وكاين هاد الشكل اللي نحاسي، والثمن ديما 3.99. شوفي معايا اختي هاد la fascia ديال sicurezza راها ديال ال LED كدير 3.29، كديريها على كتف كديريها على les bracci ديالك. وهذه كنقدروا نخدموها حتى في الطريق بالنسبة للناس اللي مسافرين وغاديين للمغرب، طريق السلامة هذه راه كتكون عملية، نديروها ونديروها لوليداتنا خصوصا ملي كنتوقفوا، ولا على الناس اللي كتبغي دير الرياضة ولا كتكون غير غاده في الطريق، هذه راها عملية جدا والثمن ديالها 3.29، راها بال LED. وكاينين هاد les bras هادو حتى هما ديال ال LED les bracciali كيركبوا بحال هكايا ها انت كتشوفوا في الدراع ديالها كتركبوا وكدير مثلا كتجري دير sport ديالها ولا تكون دايزه في الطريق، كدير الثمن فيها due pezzi والثمن 2.99. ودابا غادي ندوزو reparto ديال الشعر، الاهتمام يا لاله تهتمي بالشعر ديالك. كاين هاد الماسك هذا كرياتين، هذا راه كيدير 2.22 250 مليلتر، راه كيتواجد في اكسيون. هذا في الحقيقة راه كيدار للشعر اللي كيكون جاف، راه كيعطي واحد l'effetto ديال الشعر كيجيك مسبسب ورطب. كتستعمليه حتى كتغسلي شعرك بالشامبوان وكديري démêleur ديالك، وفي الاخر كديري هذا وتخليه واحد 5 minutes ومن بعد كتشليه. ما نقولش لكم كيفاش كيولي الشعر مسبسب. هذا راه حنا مجربينه، معاودين مجربينه انا والبنات ديالي، وخصوصا سكينة ها هي معايا راه كديرو حتى هي شعرها، وحتى ملي كتبغي تكريبي شعرها راه حتى كيكون شعرها ناشف حيت هي شعرها riccio، وكت appliquer عليه هذا، كتفزقو بالماء عفوا وكت appliquer عليه هذا وكتخليه وكيولي ليها مخرص riccio riccio. يعني داك بالنسبة للبنيات ولا البنات اللي كيبغيو الشعر يكون bouclé. وشوفوا معايا هاد la doccia ديال ال campeggio اللي كتهز 20 لتر والثمن ديالها 3.99. شوفوا معايا بالنسبة للناس اللي كيديروا الخرجات في الجبال، وبالنسبة للناس اللي تشد الطريق حتى هي وبغات تدوج في الطريق تدي معاها بحال هادي، راه كتهز 20 لتر والثمن ديالها 3.99. ولكن انا كتبان لي عملية اكثر بالنسبة للناس اللي كديروا ال campeggio. كاين كذلك هاد الطواليت اللي عزكم الله portatile 37 على 36 سنتيمتر والثمن ديالها 19.95. بالنسبة لل camping، بالنسبة للناس اللي كتمشي لل camping، بالنسبة للناس اللي غادا في الطريق وعندها الوليدات، يعني كيقدروا يوقفوك في اي بلاصة، تقدر هذه غتكون عملية وغادي كتعاون في الطريق، علاش لا. وشوفوا معايا هاد الكرسي هذا اللي هذا راه sedia ولكن راه غير ديال الثوب، كتعلق على هذا الشكل، مزيان الناس اللي في ال camping وحتى الناس اللي شاده الطريق، علاش لا. والثمن ديالها راه كتسنى وما كتاخذش espace، والثمن ديالها غير 4.99، فيها اللون الازرق واللون الاسود. في اطار تاع ال pique-nique وديال الخرجات وديال المشيان ديال البلاد المغرب، كاينه هاد ال pompe royale كدير 7.99. هذه عملية بالنسبة مزيان بالنسبة اللي عندهم الوليدات ولا اللي وحتى بالنسبة للكبار، علاش لا، كنفخوا بها كاع دوك الادوات اللي كنستعملوهم في الشاطئ ولا في النهر وحتى في ال pique-nique. وكاينه هذه اللي دايرينها pompa elettrica royale، هذه دايرين ليها 6.78، منزلينها في التخفيض. هذه راها بالضوء، شوفوا معايا راه كتشارجا بالضوء. هذه كدير 6.78 وفيها 220 حتى ل 240 واط، فيها جوج الالوان، فيها هذا اللون الاصفر واللون الاسود، وراه كتدخلينا كل 500 لتر في ال minute. وكاينه هاد البومبا هذه اللي manuelle ديال a mano، هذه انا هي راه خديتها، ها هي وانا خديتها، غادي نديها معايا لان كنحتاجوها بزاف. هذه كتخدميها في ال pique-nique، في ال voyage، في الطريق، كتنفعك في بزاف ديال الاستعمالات وكتكون manuelle. انا ديما كنفضل الحوايج اللي كتمشي a mano. كدير دايرينها في التخفيض هاد السيمانة 5.88، راه كانت كدير 5، راه كانت كدير 6.95، فيها 3 ديال الليتر. وكاين هذا ال materasso gonfiabile، هذا عندنا واحد في الدار كنستعملوه حنايا الماء، كيف ما تقدري تستعمليه حتى تنعسي عليه في الطريق. بالنسبة للناس اللي شادين الطريق كاينين هاد الحلول العمليه، لان كنباتوا ليلة حتى لجوج ليله، ليلة كاينه رسمية كنباتوا فيها في الناس اللي كدير الطريق من ايطاليا حتى المغرب ولا من اي دولة اوروبيه. راه الثمن ديالو 13.78، راه كان دايما في التخفيض، كان كيدير 16.95، وراه standard فيه 1.37 على 91 على 22 سنتيمتر. هذا بالنسبة هذا راه كبير شويه. اما هذا راه ديال un piazza، هذا غيكون فيه جوج ديال البياسات ولا بياسه ونص. اما هذا راه ديال una sola piazza 8.78، هذا هو اللي عندنا حنا بحالو ديال una piazza. وخديت اليوم هاد les cuscini هادو، غادي، لا عفوا، غادي ناخذهم دابا نيت. كنت صحاب راسي واش هزيتهم قبيله. انا غادي ناخذهم cuscini Intex gonfiabile 1.59، هادو كينفعوا في الطريق وكينفعوا في الخرجات، عمليين جدا. راه هادشي كيكونوا البنات كيكونوا غير في هذا الوقت، لان من بعد ما كيبقاوش هاد les articles ملي كتحيد هاد la stagione ديال ال pique-nique وديال l'estate. كاين هاد sacco a pelo nazionale 19.95. وكاينه هاد la sedia حتى هي راه ديال الطريق، كدير 9.95، تستعمليها في الشواطئ، تستعمليها في ال camping. فيها اللون الاخضر واللون الاسود واللون الازرق، وها هي على هذا الشكل هذا، والثمن ديالها اكثر من مناسب، لان في بلايص اخرين كاين الثمن ديالها كيكون اكثر. ما كاينش السفر، فيما نقولوا غادي نسافروا ضروري ما خاص نفكروا في les valises. كاينه هاد la valigia هادي ديال bagaglio mano، راها كدير 24.95، trolley في colore rosa. وكاين هاد الكبيرة راه فيها الاسود وفيها ال colore rosa وفيها ال gris، والثمن ديالها 49.95. هادو راه باقيين فيهم الالوان، راه كيمشيو بزاف، كيمشيو هاد les trolleys اللي صغار ديال bagaglio mano. وكاين هادو ديال الوليدات الصغار الا بغيتو تديوهم ليهم، bagaglio mano 29.95، كاين فيهم ال rose والاحمر والازرق. وكفكره لا بغيتي تمشي للمغرب وحرتي شنو الكادويات اللي تدي لحبابك والناس اللي عزاز على قلبك، كاينين هنا اكسيون حاط لك مجموعة ديال الاختيارات. كاين هاد set regalo Relax Fresh، كيدير الثمن ديالو 4.69، وراه فيه شحال ديال les pezzi؟ فيه خمسة ديال les pezzi. وكاين كذلك هذا اللي هذا راه واحد l'imitation ديال واحد la marque اللي عالميا، راه مشات ليا من راسي دابا، راه كدير 6.49. فيه هذا النوع هذا فيه quattro، فيه خمسة ديال les pezzi، يعني كتكون هاد الصابونيه وكتكون هاد ال shower وكيكون هاد الكريم ديال هذا في الرائحة فيه ديال ال jasmine، يعني رائحة العنبر والياسمين. وكاين هذا النوع هذا اللي فيه هو روائح من نوع اخر. وكاين هذا ال kit هذا اللي فيه الرائحة وفيه هاد العطور هذه ال eau de parfum، فيه shower gel، فيه eau de parfum roller، هذا راه الثمن ديالو 5.49. كافكار العيد، كافكار عفوا، باش تهادي حبابك في المغرب ولا في اي مكان. وكاين هذا le pack هذا حتى هو اللي عاطي العين، الثمن ديالو 4.79. بغيتي تدي البنيات في المغرب، ما كاين ما احسن من هاد جوج الانواع ديال العطور هادي اللي كنديروها fragranze 2.44 ديال le corps، رائحة فيها متنوعه. كاينه ال body mist، كاين هاد اللون هذا الشيبي، وكاين هاد اللون هذا ال rose على هاد الشكل، وكاين هاد ال violet. هادي كيبغيوهم البنيات العزبات المراهقات، كيعجبهم بحال هاد النوع هذا، وحتى الثمن ديالهم رخيص بزاف، 2.44. غادي نخليك تكملي الجوله. هادو مجموعة ديال الماسكات، دابا ندير معكم فيديو اللي يكون مفصل فيه جميع هاد الانواع. وشفنا مع بعضنا هاد الكريمات هادو على هاد الشكل، هاد الكريمات الطبيعيات راه كنت هضرت لكم عليهم. عندنا هاد الكريمة هادي اللي aloe vera، راها ديال journée، ديال النهار والليل، راها naturelle 100%. هذه حتى هي اللي كريمة كدير فيها 50 مليلتر 3.19. هذه راه عندي كنستعملها، هذه naturelle، هذه راه ما naturelle، ها هي كاتبينها لك، اللي كتكون مغذيه ومرطبه. اكيد الا ما نفعتكش ما غاديش تضرك، ومبيضه كذلك. كاين هاد الانواع هادو ديال les sérums هادو، كنت بغيت نشارك معكم هذاك ديال ال vitamine C، ولكن ها نتوما كتشوفوا ما بقاش لانه هو مزيون بزاف. فيهم هادو les collagènes، هذا كاينه كريمة ديال l'avocado. وعندنا هنايا هادشي اللي باش كنغسلو les détergenti ديال باش كنغسلو ال viso، باش كنحيدو les démaquillants اللي باش كنحيدو. وعندنا هادي ديال l'acqua di rosa اللي كدير واحد 59، وهاد subscribe واحد 69. كاينين هاد الفوطات حتى هما اللي كنديرهم على la faccia 0.99، باش قبل ما كن appliquer يو شي ماسك باش ما كنقيسوش الشعر ديالنا. عندنا هاد les strisce هادو ديال الكربوني، وكاينين في التخفيض هادو ديال l'organizer ديال المكياج كيدير واحد 99. باش غنكمل معكم الجوله، كاينين هاد les borse ديال الفريغو ديال البلاستيكه 9.95 هادو العاديين. وكاينه هذه les capacité ديالها 22 لتر راه كدير 22.95. وكاينين هاد les ال ventilatori 16.95، وكاينه هذيك الاخرى ب 19.95. اللي بغى يتبرد راه الصيف ولا على الابواب والحرارة طلعات. وكاين هادو ب 23.95، وكاينين هادو حتى هما. وما بقى ليا الا نقول لكم الفيديو ديالنا وصل للنهاية ديالو، ونتمنى ان هذه الجولة اللي شاركتها معكم تكون راقتكم ونالت الاعجاب ديالكم. والى فيديو قادم ومع السلامة وتشاو تشاو. وها هما بالنسبة للمشتريات اللي خديت، انا حطيتهم في la cassa. كاينه هاد la pompa، كاينين هادو، كاين هاد الكويسات، وكاينين هادو ديال.